الخوت، تبارك الله عليكم. نتمنى الخوت تكونوا بخير ان شاء الله. خوتي، كنت درت publicité في التليجرام ودرت publicité كذلك في الفيسبوك، فقلت بان جهاز جديد غادي يدخل ان شاء الله الاسواق المغربيه. الجهاز انا باش عجبني، ف تواصلت مع التقني ديال الشركه، فاكد لي بان اول حاجه، يعني هذه علاش كان insister، فالدعم كاين، هذه الاولى. وهذه القضية هذه كتعجبني انا في بعض الشركات، لان بعض الاجهزة راه كيلوحهم راه ما كاين لا دعم لا تواصل لا والو. يعني كاين بعض الاجهزة فالا مشات وقفات لك الاشتراكات ديالو ما كاينش معاهم التواصل، ما كاينش معاهم تهضر. هادو لا، هادو الجهاز تطرح، اولا كاين دعم، دعم كبير. ثاني حاجة كاين مفاجات، يعني من بعد هاد الحوايج اللي غادي نقدمها كاين مفاجات. بالنسبة للدعم باش مخدوم، الدعم كبير. هاد القضية هادي غتنفع الجهاز وغتنفع مستخدمي الجهاز. زائد هاد الشيء من بعد غادي تطرح يعني la mise à jour. هنا فين دويت على الدعم، ف la mise à jour غادي تكون يعني باستمرار، يعني الشركة ما غاديش تسمح في الجهاز ديالها، فكاين دعم مستمر للجهاز. وكاين الخاصية اللي غادي تطرح من بعد واحد شويه، يعني تقريبا الشهر الجاي هذا، Google Auth. فاللي بغى installer ها installer ها، اللي ما بغاش installer ها ما installer هاش. فالجهاز الخوت هكا كيجي ديال الكرتونه ديالو، وفي الشاشة هكا كيعطي. من بعد دابا نوريكم كيفاش تخدموا به في الشاشة والمعلومات ديالو وراء يعني الكرتونه. فالمعلومات انا غادي نقدمها هكا شفهيا، اللي بغى يتعرف عليها، فاللي شرى الجهاز او اللي بغى يشري الجهاز، فالمعلومات كاملة كاينه هنا. غير هي بعض المعلومات اللي ما كايناش وراء الجهاز انا قلتها شفهيا. فالجهاز انا غادي نفتحو، تقريبا هكا كيجي. فالجهاز غادي نخليه à part كما معودين، كنخلي الجهاز في التالي. الا فتحنا الكرتونه، ال chargeur هو هذا. مازال الخوت ما شفت شحال فيه، لكن 100%، 100% غادي تكون 5 فولت 100%. فانا ما كتبانليش هنا لان ضارب الضوء، ما بانتليش. ما عرفتش واش نتوما تبان لكم، واش تبان لكم، لان كان الضوء ضارب، ما عرفتش. 100% غادي تكون 5 2 امبير، 100%، 100% غادي تكون 5 2 امبير. ما عرفتش واش تبان لكم. المهم ال chargeur مختلف. اللي عجبني ال télécommande مستله، وال télécommande متوفرة في الاسواق. يعني ال télécommande، هاد ال télécommande اللي كتشوفها فمتوفره في الاسواق، يعني واخا تضيع لك ال télécommande فال télécommande موجوده، ال télécommande موجودين. ال télécommande ات هادي يعني في الاسواق كاينه. اهم ميزة واحدة اخرى يعني اللي تخليك او تشجعك تاخذ الجهاز. ومن بعد انا جاي للمفاجات اللي غتشجعكم انكم تاخذوا الجهاز. فال télécommande هي هذه، بطبيعة الحال ما كتجيش بالحجر، وكاين بطبيعة الحال كابل ديال 4K او كابل ديال HDMI، واحد الكتيب صغير كيوريك كيفاش انك ت connecter مع التلفازه. صافي، هادشي اللي كاين، يعني معلومات على ان كيفاش تركبوا مع التلفازه. الجهاز هو هذا. فالجهاز هكا كيجي، مازال ما جربتوش باش نشوف واش كيشعل ولا ما كيشعلش بالاخر. هنا في الواجهة فكتشوفوا، ما عرفتش واش كاين فتحات، كنظن يمكن فتحات، لا ماشي فتحات، كنصحاب لي فتحات ديال التهويه، صح ما كنظنش كتبان لكم ياك. الاسم ديال الجهاز ال Anybox. من لهنا كاين فتحات التهويه، من لهنا الفتحات ديال التهويه. الا جينا في الجنب اليمين ديال الجهاز فكاين جوج ديال les ports ديال ال USB او ال OTG، وكاين البلاصة ديال ال carte mémoire، جوج ديال البلايص ديال ال USB، وكاين البلاصة فين تقدر دير carte mémoire. من وراء الجهاز، الجهة اليسرى ما فيها والو. من وراء الجهاز فتقدر دير له عوينه، يعني ترمي الجهاز وراء التلفاز ودير له عوينه على برا. هنا الكابل ديال RJ 45، هنا تقدر ت connecter مع التلفازه عاديه، خصني باش تبان. هنا الكابل ديال HDMI وكي supporter 4K، وهنا البلاصة فين كيدخل ال chargeur. انا مازال ما شفتش واش كيشعل شي بوله ولا ما كيشعلش، ولكن انا غادي نشوف ومن بعد راه مازال غادي نبينو لكم في التلفازه كيفاش كي. ما كنظن يمكن غادي يعطي غير شي بوله زرقاء، على ما كنظن الا غادي يعطي غير شي بوله زرقاء. ها هي هذيك، كيعطي بوله زرقاء. بالنسبة للخوت ال processeur، فإلا جينا هنا ما وراء الاخر فال processeur ال H 313، كنظن Allwinner، ال quad core، ال ARM Cortex. TM ال A 53 64 بايت، وال dump كبير. راني قلت لكم عكس الاجهزة الاخرى اللي كنت جبت، فال dump فيها صغير، هذا ال dump فيها كبير. هذا ما يشجع ال client انه ياخذه، فال dump ديالو كبير. 2 جيجا في ال RAM، 2 جيجا في ال RAM، وداك الشيء مخدوم qualité، يعني داك الشيء مخدوم يعني ب qualité زوينه، يعني ماشي كور وعطية العور كما كنقولوا. فال qualité ديالو مخدومة بصورة ممتازه. 16 جيجا في ال ROM بطبيعة الحال، Wi-Fi intégré، كيدعم 2.4 وكيدعم 5G، فجوج كيدعم 5G وكيدعم 2.4، وبطبيعة الحال كيدعم البلوتوث، ففيه البلوتوث. بالنسبة كما قلت لكم، فمازال غادي ت installa فيه ال Google OS، فاللي بغى installer installer، فاللي ما بغاش installer ما ي installer ش. شنو فيه باش كيجي؟ فكيجي بعامين ديال الكلاسيكو Plus، لان الكلاسيكو فيه جوج ديال الكلاسيكو، كاين الكلاسيكو Lite وكاين الكلاسيكو Plus. كيجي بعامين ديال ال Win Plus. ال Win Plus كنظن راه معروف، راه déjà تكلمت عليه، وهو الفارق الزمني ما بين البث الرسمي ديال الاجهزة وما بين هاد ال IP هادي، ما بين هاد ال IP، وهو الفارق الزمني متقلص بزاف، ومازال الناس كيخدموا عليها باش يولي الفارق الزمني الى اقصى ما يمكن، يعني غتولي تفرج يعني باقصى، يعني كما كيقولوا فترة زمنية ما بين البث الرسمي وما بين هاد ال IP يات. والمفاجاه هي 5 سنين ديال Sport Plus، فكيجمع جميع القنوات الرياضية العالميه. هذه هي المفاجاه، وهذا هو اللي غادي يخليكم انكم تاخذوا الجهاز، و surtout الناس دابا ولات كتدخل ال fibre optique، وكاين الناس اللي كتعاون في fibre optique، يعني 100 ميجا او 200 méga par seconde، وكاين دابا اللي عنده 1 جيجا في الاخر، فراه مزيان. المفاجاة اللي قال لي التقني، يعني غادي يزيدوا واحد الخاصية ديال الدراري الصغار اللي غادي تسمى ال X Plus او غتسمى Kids Plus، يعني وحده فيهم. انا كنظن يمكن قال لي السمية ديال ال X Plus. فال X Plus هو واحد l'application للدراري الصغار، فيه غير الحوايج ديال الدراري الصغار، فيه رسوم متحركه، فيه المسائل ديال القرايه، فيه مسائل ديال التعلم، يعني خاصة غير بالاطفال، يعني تطبيق خاص بالاطفال. شحال غتكون فيه المده؟ ما عرفتش، 100% غتقدر تكون فيه عام 100%، ولكن واش التطبيق غيكون فيه اكثر؟ ما عرفتش، ربما الشركة تقدر تزيد لكم في الاخر. الدعم غادي يكون اوتوماتيكيا، يعني الدعم بلا ما تدخل انت، ف les mises à jour غادي تكون اوتوماتيكيا. بالنسبة كما قلت لكم ال qualité، يعني qualité مخدومة مزيانه. ال dump كما قلنا لكم، فالتقني قال لي بان ال dump كبير، يعني ما تخافش على ال blocage وهذا. فال dump حاولوا انهم يديروا dump كبير، ماشي بحال الاجهزة الاخرى فيها dump يعني صغير. وكما قلت لكم ال pros ال H 313، وراني عطيتكم النوعية ديالو اللي هي ال ARM Cortex ال A 53 و 64 بايت. ذاك النهار راني شرحت الفرق ما بين 64 بايت وما بين 32 بايت. 32 بايت، فاذا كان عندي مطعم، انا عندي 64 خدام وانت عندك مطعم فيه 32 خدام، شكون اللي غادي يسربي ال client دغيا؟ فبطبيعه الحال اوتوماتيكيا عقلك غيمشي لمول 64 خدام، فانا اللي مول 64 خدام غنسربي ال client ديالي دغيا، بينما انت اللي عندك مطعم وفيه غير 32 خدام، فغادي غتكون التسربيه شوية ثقيله. فهذا هو الفرق ما بين المعالج اللي عنده 64 بايت في الاخر وما بين المعالج اللي فيه 32 بايت. فهذا الشيء تقدروا هاد الاسقاط هذا تقدروا ديروه على صحاب ال PC يات اللي كيمشي كيدير الويندوز ديال 32 بايت في processeur كيتحمل 64 بايت. فقلت لكم 5 سنين ديال Sport Plus، التطبيق ديال Sport Plus، عامين ديال ال Win Plus، وعامين ديال الكلاسيكو. بالنسبة لواحد المفاجاة اللي جايه، قال لي تقدر تقولها للمتابعين ماشي مشكل، وهي غادي يعطيوكم غيعطيوكم واحد الخاصية ديال انكم تمشيو تدخلوا للموقع ديال واحد التطبيق اللي سميتو Sam TV، فغادي يعطيوكم واحد ال cadeau، يعني باش تمشي ت activer بال adresse MAC، ت activer Sam TV. سواء انا كنظن يمكن ما سمعتش مزيان شنو قال لي، ولكن مازال غادي نتواصل مع هذه القضيه. واش تقدر ت activer في التلفازه smart؟ ما متيقنش، لان هاد Sam TV فكاين في تلافز smart. وكاين حتى في الاندرويد. فغادي télécharger التطبيق ديال سام تيفي وغادي تشد l'adresse MAC وغادي تدخل الموقع ديال سام تيفي. راه دابا نحط لكم الموقع في ال description وغادي ديرو، ومبروك عليك عام ديال الاخر. يعني الا جينا نجمعوا المجموع، عندنا 5 سنين في عامين في عامين، يعني هنا 9 سنين، 9 سنين وزيد ال kids ما غاديش نحسبوه بطبيعة الحال، هذيك هديه. والسام تيفي يعني نقدر نقول لكم اول جهاز كتكون فيه 10 سنين ديال ال IP. صافي الخوت، صافي، هادشي اللي كاين في هذا الجهاز. نتمنى انكم قدمتوه بطريقة زوينه، ونتمنى ان شاء الله الجهاز يعجبكم، وكنظن غيلقى انتشار واسع في المغرب وغادي يطلبوه الناس بزاف، لا هنا في المغرب ولا خارج المغرب. تبارك الله عليكم.